السلام عليكم، يسعد لي يومكم. أنا نورة وأتمنى أموركم بالصحة وعافية. اليوم بإذن الله راح نسوي غطاء ينفع لأي شيء عندنا، ماكينة، العجانة، آلة الكافي، أي شيء عندنا نبغى نسوي له غطاء الطريقة هذه تنفع له. راح نحتاج قطعتين قماش اللي هو القماش الأساسي والبطانة، وممكن إنه نستخدم قماشين يعني نقشتين، وبحيث إن نستخدم الغطاء على الوجهين. أول شيء اللي هو بعضكم يخاف منه اللي هو أخذ المقاسات. تراها بسيطة يعني. هنا أنا أخذها بالنظر، يعني أشوف العرض، الطول، ارتفاعها تقريبي، يعني أشوف عنها. إذا أنتي خايفة نصيحة مني، خذي المقاسات التقريبية. جيبي أي قماش عندك، طبعا القماش لازم يكون رخيص، يعني لا تجيبين شيء غالي. يعني أي قماش بطانة عندك وسويها، قصيها وسويها. بعدين شوفي إذا كانت المقاسات مضبوطة ابدي بالقماش الأساسي. هنا أنا جربت على بطانة، وهذه بطانة بعدين أنا استخدمتها بس عشان أوريكم الفكرة. قصيت على البطانة وسويتها وجربتها على الآلة وطلعت مضبوطة، خلاص اعتمدت المقاسات لهذه الآلة. يعني لو أنتي خايفة، النصيحة أنك أنتي سويها على قماش، بعدين قماش يعني عادي، بعدين خلاص اعتمديه. راح نحتاج 5 قطع. فكروا فيها كأنها صندوق، كأننا بنسوي إحنا صندوق بس مقلوب. نحتاج القاعدة وقطعة من أمام وخلف، وقطعة من جنب يمين وجنب يسار. يعني فكروا فيها أن الحين إحنا بنبني صندوق. أول شيء نجيب القاعدة، بحيث أن وجهها الجهة الأمامية أو الخلفية، المهم أن القطعة الأساسية تكون مواجهة لنا. بعدين نقلب عليها القاعدة أو نقلب عليها اللي هو الغطاء اللي فوق، بحيث أن الوجه الصحيح مواجه للوجه الصحيح. أهم شيء في الخياطة النظيفة نخيط بشويش. هذه نصيحتي لكم، خيطي بشويش تطلع خياطتك مضبوطة. زي ما قلت لكم فكروا على أنها صندوق وكأنكم تبنونه. الآن نروح الوجه الثاني ونطابقه مع القاعدة ونخيطه من البداية للنهاية. يعني كأننا وصلنا أكبر قطعتين اللي هي الأمام والخلف مع القطعة اللي فوق. الآن بنثبت بنفس الطريقة الجهتين اليمين واليسار، بيطلع عندنا شكل كأنه حرف زائد، كأنه رقم زائد، شكل زائد. ونفس الشيء من البداية للنهاية نخيط من الجهة اليمين من الجهة اليسار. أهم شيء تركزون عليه إذا كان عندنا نقشة، انتبهوا النقشة مواجهة لنا صحيحة، سواء في القص في الخياطة. لا يكون النقشة مقلوبة، يعني إذا سويتي العمل النهائي طلعت النقشة مقلوبة، لا، انتبهوا لهالنقطة، لازم النقشة تكون صحيحة. الآن النقطة اللي شوي ممكن إنها يعني تضيعكم، اللي هي ناخذ الجنبين ونخيطه من البداية للنهاية. شفتوا شلون؟ وناخذ الجنب الثاني ونبدأ نخيطه من البداية للنهاية. مرة فكري فيها كأنك قاعدة تبنين صندوق عشان ما تنسين الخطوات، أو بالأصح إنك تفهمينها أكثر، إنك كأنك تبنين صندوق. أنت بتثبتينه على القاعدة، بعدين بتثبتين الأطراف الأضلاع بتثبتينها مع بعض. وترى خياطة الزوايا سهلة جدا، عادي خيطي فوق الخياطة الأولى. إذا أنت خيطتها بالترتيب أو بالأصح يعني أنت خيطتها بنفس المسافات بتطلع ممتازة. الآن زي ما شفتوا كأني بنيت صندوق، بحيث أن اللي تحت الأساس اللي هو فوق بيكون هو القاعدة. الآن بنفس الخطوات أنا سويت البطانة، يعني نحتاج قطعتين نفس بعض. طبعا لو أنا زي ما قلت لكم نبغى نستخدمها على الوجهين، البطانة تكون يعني مثلا شكلها حلو أو فيها نقشة أو أي شيء. هنا أنا لا، اخترت لون سادة. الآن ندخلهم في بعض بحيث أنه يكون من برا الوجه الصحيح، الخياطة الصحيحة، ومن جوا ما نشوف الخياطة. زي ما هو واضح تشوفون أنا هنا قلبتها وهنا لا، في وجهها الصحيح. الآن ترى الخطوة بسيطة، نصفط الطرفين، نصفط القماش اللي برا تقريبا يعني نص سنتي سنتي الأسهل لك، ونصفط البطانة نص سنتي ونمسكهم مع بعض سواء بدبوس أو مشبك، ودار ما دار ندور عليها نصفط ونمسكها. أهم شيء تنتبهين إن الأضلاع أول شيء تبدين بالأضلاع، تبدين بالزوايا تثبتينها مع بعض، والباقي راح يعني أوتوماتيك راح يكون متناسق مع بعض. إذا هنا تبغين إنك تكوينها تصفطينها وتكوينها بيكون عليك أسهل.
أو أثناء الخياطة اللي أسهل عليك. شفتوا شلون دار ما دار صفتها، الآن دار ما دار أخيطها. تعتبر هذه الخطوة النهائية، خلاص أنا أخذتها. سهلة مرة مرة مرة، يعني ممكن الواحد يستصعبها بس ترى الفكرة بسيطة. وزي ما قلت إذا أنت تحبين جربيها، أول شي جربي البطانة، جربي على أي قماش عندك، بتلقين قماش المتر ب10 ب5، جربي عليها، إذا عجبتك المقاسات خلاص اعتمديها. هذا شكلها، يعني مرة حبيت الفكرة أو حبيت القماش مناسب مع إنها العجانة. سويت بعد أنا للتوستر من فترة نفس الطريقة، نفس أخذ المقاسات الطول والعرض والارتفاع، بس أنا سويتها بوجهين بحيث إني أقدر أقلبها حلوة مرة. يعني متى ما أبغى أغير مليت، بالنسبة لي عندي أحسن من إني أخليها سادة وقماش فيه شكل. عندي أستخدم قماشين لأني خلاص أنا عارفة المقاسات إنها مضبوطة. أتمنى إنكم استفدتوا. زي ما قلت لكم تنفع لأي حاجة عندنا، سواء ماكينة. تقريبا المقاسات ما أقدر أنا أقول العجانة، يعني أنا راح أحط المقاسات تحت، بس مو شرط إن نفس العجانة اللي عندي إنها تناسب. زي ما قلت لكم خذيها وجربيها. لا تنسون دعمكم لي باللايك والسبسكرايب ومشاركة المقطع مع أحبابكم. شكرا لكم.